أعزائي المشاهدين، أهلا بكم من جديد. في هذه الفترة إن شاء الله هنتكلم عن السعال أو الكحة بالتفصيل. يعني مفيش بيت دلوقتي، مفيش مكان عمل، مفيش مدرسة، مفيش فصل دراسي إلا لما بنلاقي حد بيعاني من العرض ده. أولا السعال أو الكحة، هل هو عرض ولا مرض بشكل يعني منفصل وقائم بذاته؟ طب إيه أسبابه؟ إزاي نقي نفسنا من الكحة، من أسبابها بقى المختلفة؟ كحة المدخن، اللي هو بقى السعال اللي بياتي صباحا ده، وما يعني ايه طبيعته وايه خطورته وازاي يعالجه. في الاساس هنتكلم عن كل اسباب السعال، ازاي نقي نفسنا منها، لانها يعني مش مجرد كحه كده وخلاص، او يعني شويه كحه وانتهى الامر. لا، قد يتطور الامر اذا اهملناه بشكل كبير وبشكل خطير على الجهاز التنفسي. سعدنا وشرفنا يكون معنا في هذا اللقاء على الهواء مباشرة للرد على كل تساؤلاتكم الدكتور فخر الدين فتحي سالم، استشاري الأمراض الصدرية. أهلا وسهلا دكتور. الله يخليك دكتور فخر. خلينا نقول في البداية السعال، زي ما حضرتك يعني جهزنا الحلقة، بنقول هل هو مرض قائم بذاته ولا عرض لأمراض بتصيب الجهاز التنفسي؟ لا طبعا، هو السعال عبارة عن عرض من أعراض اللي بتكون مع مجموعها مرض معين. تمام. حضرتك عارف كانوا زمان بيعتبروا ان السعال ده لوحده مرض، وان أيوة. السخونية وارتفاع الحرارة مرض، وان مثلا المغص المغص مرض. أيوة. لكن حقيقة لا، هو المرض عبارة عن مجموعة أعراض بتيجي مع بعضها في نفس الوقت. تمام. أو قريبة من بعضها وبتشكل مع بعضها مرض معين. فإذا قلنا مثلا مرض الالتهاب الشعبي، مرض الالتهاب الشعبي يتكون من ارتفاع درجة الحرارة، آلام في الصدر، سعال، مثلا سعال، افرازات، حاجات زي كده، وساعات كمان افرازات من الانف. كل واحد من دول اسمه عرض. تمام. خلاص، مجموعة الأعراض بتشكل مرض معين. فالسعال عرض، وعرض مشترك لعدة أمراض كمان. هل ممكن نقسمها الى الجهاز التنفسي العلوي، اسباب خاصه بالجهاز التنفسي العلوي واسباب خاصه بالتنفس السفلي او الصدر، ولا لا؟ هو فعلا اسباب السعال بتبقى عاده على حسب المنشأ بتاعه. بمعنى اذا كان منشأ الافرازات من الجيوب الانفيه او الجهاز التنفسي العلوي او فوق، والافرازات دي بتقع بالجاذبيه الارضيه توصل لغايه الحنجره، فده بنقول عليه انه ده سعال جاي من الجيوب الانفيه، وبيبقى له تصنيف معين علشان انه سعال جاف مش منتج. لان الافرازات دي بتبقى خفيفه جدا عاده، لما بتلامس الحنجره فيها ريسبتورز معينه هنشرحها بالتفصيل بعد كده، بتخلي التستيموليت او تبدا عمليه الكحه او السعال. السعال اللي نتيجة الإفرازات اللي جاية من الجهاز التنفسي السفلي أو الرئتين بيبقى له طبع مختلف. فالسعال حاجة على حسب هو إيه السبب بتاعه وجاي منين مصدره. طيب خلينا نقول مباشرة أهمية أنواع السعال، يعني أنواع السعال بالتفصيل. السعال أولا أحب أقول إن هو حاجة في بدايتها مفيدة. يعني ربنا لما خلق للإنسان وبعض المخلوقات التانية عملية السعال، دي مش حاجة مضرة، دي مخلوقة لهدف ولها سبب ولها فايدة، وفايدة كبيرة جدا كمان. فايدة السعال هو عملية تنظيف الجهاز التنفسي من أي حاجة تدخل. مش الكحة المؤلمة أو الكحة ما هو احنا بنتكلم دلوقتي على السعال في بدايته زي ما قلنا. اللي هو السعال الطبيعي اللي ممكن الإنسان يتحمله من غير مشاكل. ويكون له فايدة. إذا دخل عشان جسم يتخلص غريب من بالظبط، إذا دخل جسم غريب حباية مثلا قمح أو حاجة ودخلت في الجهاز التنفسي، هيتخلص منها ازاي؟ فلازم يبقى في ميكانيزم معينة عشان خاطر تطرد الجسم الغريب ده، تخرجه. صح. فربنا خلق السعال على أساس إن هو يفيد الإنسان في البداية. احنا بس بنبدأ نعالجه لما يخرج عن فايدته ويتحول إلى شيء مزعج صعب البني آدم يتعايش معاه. بالظبط. فالسعال اسبابه كتير. طب قبل ما نتكلم عن الاسباب والانواع وبالتفصيل، معانا التليفون ده. طيب. الو. السلام عليكم. عليكم السلام. اتفضلي. ممكن اكلم الدكتور؟ معاك الدكتور فخر، اسالي. اتفضلي. دكتور لو سمحت، انا جوزي بالليل دايما بيجي له حاجه بتبقى عامله زي تكون شارقه، هي عامله زي تكون شارقه،
بتاع تكون روحه بتنسحب منه وبيقعد يكح جامد وما بيقدرش يتكلم. الوقت ده بيقعد معاه بتاع 7 دقايق كده. بالليل لان بس؟ روحه بتنسحب منه، فانا ما اعرفش هو ايه ده ويكشف ايه. طب بالليل بس؟ نعم. بالليل بس ولا بيتكرر في بالليل النهار؟ بس، وبيجيله بتاع كل اسبوعين مره كده. كل اسبوعين بس مره؟ كل اسبوعين مره، وكأن روحه بتنسحب منه. يعني هو اصلا قاعد ينطق الشهاده مش قادر ينطقها. طيب بس بيعقب كده ان هو بيكح مثلا بيطلع بلغم ولا حاجه؟ لا لا لا، بيبقى زي الشرقان بس؟ ما بيجيبش بلغم، ما بيكحش قوي لان روحه عنده كنت بتنسحب كده منه مش قادر يتكلم. طب حاجة تانية، مفتوح. بتيجي الحاجات دي بعد أكلة دسمة كبيرة وينام؟ لا لا يا دكتور. تمام، بيجيله شكرا. كده قبل الفجر كده بحاجه بسيطه جدا. حاضر حاضر، شكرا قبل جدا. الفجر. كل اسبوعين مره. مش شكرا يا دكتور. تمام، قبل شكرا. الفجر. ايوه. شكرا، اتفضل يا دكتور. لا الحقيقه دي مش سؤال ده، دي سليب ابنيا دي. الحقيقه يعني بالعربي بالظبط اسمها يمكن بعيد شويه. السليب ابنيا دي عباره عن توقف في التنفس بيحصل قبل الفجر. بيحصل الاشخاص اللي هم وزنهم زايد شويه، بيحصل بعض المدخنين، بعض الناس كفاءه الرئه بتاعتهم مش قوي. بيحصل توقف عن التنفس للحظات، وبعدها بيشهق وبيبقى مش قادر يتنفس، وبعدين بيتنفس بعمق، وبعد كده بيبدأ يتنفس طبيعي. يعني سبحان الله ان هو بجانب السمنة؟ السمنة لها دور، تدخين والتدخين. هو دي بتيجي من المخ، بعض المشاكل اللي بتحصل في الجهاز العصبي اللي بتخلي الافرازات الاوامر اللي رايحه للجهاز التنفسي ان هو يتحرك تتوقف. فهنا بيحصل توقف لحظي، يعني بياخد لحظات قليلة لثواني معدودة عن التنفس، وفي الحالة دي بيزيد ثاني أكسيد الكربون فبينشط عملية التنفس من جديد. هي الحقيقة لازم ان هو يروح لدكتور ويكشف ويعمل بعض التحاليل. اضطرابات نوم ولا اضطرابات نوم بالظبط. بالظبط. لانه هيتحط في جهاز لازم يتعرف برضو ايه الموضوع. ايه الموضوع، ينام وبيتعمل دراسات فترة. على النوم في حاجة اسمها معمل النوم موجود في بعض المستشفيات الجامعية. اسأل في القصر العيني هتلاقي ان شاء الله، فممكن عين شمس تلاقي بالظبط حاجات كبيرة كده. ايوه، ولابد ان هو ياخد باله من الموضوع ده علشان طبعا. خاطر طبعا. ويحاول ان هو يصحى قبل الفجر بفتره، ومثلا اذا كان يستنى، واذا كان هيصلي الفجر، يعدي او اذا كان الفترة عنده دي. اي حاجه تشغله في الفتره دي، ويعدي الفتره دي. ان هي فعلا قالت انها بتحصل قبل صلاه الفجر، وده التوقيت الغالب فيها حدوثه يعني. بالظبط. اذا برضو الاطمئنان هتروح لتخصص اضطرابات نوم، وده بيبقى زي ما يمكن الدكتور فخري قال، مسألة موجود فأعتقد اسأل في القصر العيني من خلال أي تليفون مباشر، القصر العيني، عين شمس، الكلام الجهات الحكومية دي المتميزة هتلاقي فيها الكلام ده. خلينا نرجع تاني للسؤال يا دكتور، أنواع السؤال يعني. احنا عندنا أنواع السؤال، سؤال جاف وسؤال منتج. إيه المقصود بمنتج؟ منتج أول مرة نسمع الإفرازات. سؤال جاف. هي ترجمة لكلمة reproductive cough. reproductive cough يعني السؤال المنتج. يعني البلغم بينتج في الرئتين، ولكن لو تراكم البلغم ده هيخنق البني ادم ويموته طبعا. لابد انه يخرج خلاص. مع مرور الهواء على البلغم، ومع ممكن تعاطي بعض الادويه زي مضادات الهستامين، البلغم ده بيزداد لزوجه. لما بيزداد لزوجه بيطلع، لازم بدل ما يسد المنافس بتاعه الهواء او الطرق اللي بيمشي فيها الهواء، لابد انه يخرج. لما يخرج ده هنا بنسمي السعال ده سعال منتج. والسعال المنتج مفيد عادة. بيخرج الافرازات الموجودة جوه بما علق بها من شوائب واتربة وبكتيريا وكل حاجة، وتخرج عن طريق الكحة ولا تبقى داخلي؟ الكحة، وفي منها اللي بيسقط في الأمعاء، وأحماض المعدة طبعا كفيلة إن هي تكسر تذيب وتخرج. فهنا السؤال المنتج ده ساعات يبقى يوسفول كاف زي ما بيسموها الامريكان، وإيريتيتنج كاف، او حاجه معناها انها مزعجه للشخص. مثلا انها بتحرمه من النوم، يعني طبعا. اذا كان بني ادم قايم طول الليل عمال يكح وينام ويكح وينام، ده ازعاج، شيء يعني مش طبيعي. مثلا انها بتخليه ان هو سايق مش عارف يتحكم في العربيه على سبيل المثال. دي كلها بتبقى هنا بقى السؤال تحول من حاجة مفيدة ضرورية زيها زي أي حاجة تانية ربنا خليها مفيدة للبني آدم، بتجد فيها رحمة من الله سبحانه وتعالى. بتجد إن هنا السؤال وصل إن هو بقى مزعج ومؤذي وأحيانا ضار، لأن وقت اللحظة بتاعت السؤال بيغيب الدم عن المخ. وهنا بعض الناس كتير بييجوا يسألوني الحقيقة، يقولوا لي أنا مع السؤال بحس بصداع شديد جدا، أو مع السؤال بدوخ.
هو في اللحظات اللي فيها السعال بيزيد ضغط الدم في الرئتين، وبيتوقف تقريبا للحظات امدادات الدم ناحية المخ، فبيحصل صداع فظيع مع الناس اللي بتكح لمدة طويلة معاه. بيحصل برضو دوخة وساعات عدم اتزان في هذه اللحظات. هنا أصبح السعال ضار، طبعا. لأنه لو حصل له في الشارع، لو حصل له في طبعا أي حتة، طبعا. هيبقى عندنا مشكلة. طب هل ممكن ندخل في التصنيف ده السعال المدمم، السعال اللي بيبقى فيه يعني هنا ده انواع البصاق، الإفراز. يعني انواع البلغم. حضرتك بتتكلم على انواع الانتاج بقى. بالظبط كده. هو ده ما خطير ينتج جدا. بقى قد يكون بلغم ابيض عادي، وده يعني، وقد يكون بلغم ملون فيه اصفر شويه او مخضر شويه. كان يعني في اعتقاد زمان ان البلغم الملون ده بيكون معناه ان فيه التهاب بكتيري. حقيقه ما ثبتش علميا بالظبط، لكن هو عاده اذا كان فيه تلوين في البلغم بيبقى معناها ان احنا اتقلبنا من التهاب فيروسي لالتهاب بكتيري. ده اخطر شويه يا دكتور. اخضر شويه. اذا كان بلغم مدمم ارجو ان الناس ما تخافش، لان ده حاله بتثير الذعر، ما اعرفش ليه، والناس بتتخض جدا. أيوة. انا بحب اطمنهم. هو عاده لو البلغم ده احمر وعادي ممكن يكون من الحلقه او الحنجره او الفم، وده بيكون عباره عن جروح رفيعه جدا ودقيقه نزف جدا، بسيط خالص، وبعد 10 دقائق بتكون قفلت ومفيش منها اي مشكله. طيب معانا تليفون تاني يا دكتور. أيوة. الو. السلام عليكم. عليكم السلام، اتفضلي. اكلم الدكتور؟ اتفضلي معاك يا دكتور فخر، اتفضلي. مساء الخير يا دكتور. مساء النور يا فندم. اهلا. دلوقتي يا دكتور انا ابني عنده 4 سنين ونص. وبعدين دلوقتي انا ابني عنده كحه جامده قوي قوي قوي، بتزداد عليه بالليل وهو نايم، بتجيله لدرجه ان هو بحس ان هو مخنوق، يعني خنقه، بقعد انفخ في وشه عشان يقدر ياخد نفسه. رحت عملت اشعه على الصدر، قال لي الصدر كويس. ادوله ادويه للكحه كتير، خد ادويه للكحه وادويه للحساسيه، وفي فوار كده بيتاخد، اكياس كده بيتاخد دواء للحساسيه. ايوه. خده ومستمر عليه برضه، ما عملش نتيجه. ولا اي دواء عمل نتيجه معاه. لما يجي الحاله دي بتجيله لما يجي يجري اما يجري او يلعب كتير، او هو نايم بالاخص بالليل. جميع الاكلات اللي قالوا لي بتعمل حساسيه انا منعها عنه تماما، ما عدا حاجه واحده هي اللبن، اللي هو بصراحه انا مش قادره مش منطقي. لا طبعا، لا ده مش صح. طب البيت نفسه، المكان اللي بينام فيه، البطانيه اللي بيتدفى بيها، يعني لازم نبص على الحاجات دي، لانه طالما جت بالليل. انا على طول بغير الفرش، وعلى طول حتى هدومه باستمرار، يعني ممكن اغير له هدومه يوميا. مش طب ده اذا متكرر، يعني الحاله دي بتزيد شويه في الشتاء في الاول، نتفق؟ لا، هي شتاء او صيف زي بعض. طيب وبتيجي من هو عنده سنتين، يعني لدرجه ان انا افتكرت انه عشان بياكل موز او سمك او الحاجات اللي بتعمل حساسيه، وما رحت لكذا دكتور صدر قال لي منعي جميع الاكل، منعته كله حتى البرتقال، كل حاجه ده صعب. منعتها عنه، هو ما عدا اللبن بس الوحيد اللي هو بياخده. ادويه الحساسيه كلها خدها، ادويه الكحه كلها خدها. كل ما اروح لدكتور يقول لي لا صدره كويس، بس برضه بتفضل عنده بتجيله في حاجه. لا حاضر، لازم يعني نفك الاشتباك ده، هنقول لك. ما حدش وصف له استنشاق، علاج بالاستنشاق او بخاخات معينه؟ ما وصفلوش بخاخات، بس حطوا له قالوا جايز مناخيره هي اللي قافله. لا ادوا له نقط للمناخير، هو بيشخر، هو الولد. لا انا بتكلم عن الجهاز اللي بيطلع بخار. وقال حاجه ثانيه برضه بيشخر. هو الولد بيشخر وعلى طول زوره ملتهب، يعني على طول زوره ملتهب عشان بيتنفس من بقه، وبياخد ادويه لالتهاب اللوز، وكمان وزنه كتير، يعني عرضيان في وزنه كتير. احنا سامعينه بيكح على فكره. يعني هو اما يلعب او يجري لازم يكح، غير بقى بتجيله كحه بحس ان هو على صدره بالليل بقى هو نايم، حاضر حضرتك انت قلت لي على موضوع النبلايزر. عايز يطلع بلغم بس هو مفيش بلغم، يعني ما حدش وصف له جهاز استنشاق او حاجه زي كده؟ لا ما وصفش. حاضر، هنجاوبك. يعني في الاول مش عاوزينك تنزعجي وتلخبطي نفسك فيما يخص ابنك، يعني هي قلقت كل حاجه مع بعضها. معلش فهي فانا قصدي يعني ناخد الامر بهدوء. احنا اللي يهمنا هنا دلوقتي اول حاجه موضوع الاكل ده حضرتك. نادرا ما يكون في علاقه بين الاكل وبين حساسيه الصدر خالص. ما تمنعيش قوي كده، اي علاقه دي. عاده الاكل بيعمل حساسيه جلد، لكن ما يشم اللي هي البرفانات والعطور والبخور هو ده اللي بيعمل حساسيه صدر. مش بيعمل حساسيه، اللي بيأثر في مريض الحساسيه هي الحاجات دي، عشان نكون ادق يعني. أيوه. اما بالنسبه ده كان اعتقاد قديم جدا ان لو كل موز يجي له حساسيه وكل فراوله يجي له حساسيه. الكلام ده قديم للغايه وما عادش خطر على صحته. انا لازم ياكل كل حاجه. هنضعف الطفل، وكمان كانت عايزه تمنع عنه اللبن، ده شيء يعني غريب الشكل.
لا، ده ياكل سمك وياكل بيض وياكل موز مع بعض في نفس اليوم وما تخافيش من اي حاجه. بالظبط. ده كل ده ممكن يعمل حساسيه جلد للبني ادم اللي عنده فعلا حساسيه جلد لهذه الانواع. تمام. اما يعني حساسيه بعد ما الصدر ياكلها ملهاش. يتعب، خلينا بالظبط. نقول دي، لكن طالما ما تعبش ما ليه ما امنعها منه؟ ثبتتش، ما نمنعها، حرام نمنع عنه غذاء طفل طبيعي، صغير. حرام. الحاجة التانية حضرتك قلت ان هو بيشخر. طيب هل طبيب انف واذن صح. شافه بالمنظار ولقى لحمية جوه مثلا؟ اللحمية دي بتعمل افرازات تنزل على الحنجرة تخليه كح تماما، ايوه. وده يخليه يبين لنا يعني ليه الأشعة بينت ان الصدر نظيف سليم. وخلاص، ومحدش وصف لها بخاخات، دليل ان هو مش سامعين صوت تصفير في الصدر عشان يقولوا دي أزمة ربو. ايوه. يبقى اذا احنا هنا يبقى غالبا المشكله في الانف. دوري على دكتور انف واذن بالمنظار يدخل يشوف ايه اللي بيخليه يشخر وهو نايم، لان غالبا الطفل ده عنده لحميه في مناخيره من جوه فاتحة بقه. وعامله ان هو بيبقى بقه مفتوح زي ما بيقول الاستاذ عصمت، أيوة. ان هو بقه بيبقى مفتوح صح. فبيتنفس من بقه فحلقه بيجف فبيجي له التهابات، كلام مظبوط. او ان هو اللحميه دي نفسها كمان بتربي حواليها افرازات، الافرازات دي بتبقى بيت للبكتيريا تبات فيه، فتقعد كل شويه تخليه كح. نفس الافرازات دي بتنزل على الحنجره بتنشط الكحه. كلام مظبوط. هنا انا شايف ان حل مشكلتك حضرتك تروحي لجراحه انف واذن، وتصر ان هو يتعمل له منظار على اساس تطمني هو عنده جيوب انفيه ولا لا، لان الشخير ده مش طبيعي في الاطفال. طبعا طبعا. هو اذا كان وزنه تقيل ماشي، يعني ده برضه هيدي احتمال. بالظبط. صح. لكن في الحاله دي برضه تقدري تنيميه بطريقه معينه بحيث ان هو يتنفس من مناخيره طول الوقت، وبرضه دكتور انف واذن هيفيدك في الموضوع ده، بالظبط. وبحيث ان مجاري التنفسيه تبقى مفتوحه دايما. تمام. خلينا نرجع تاني يا دكتور لموضوعنا، اسباب السعال الجاف. ويعني هل في اسباب مرضيه تدينا ان يبقى في سعال طبعا. جاف عنيف؟ في سعال جاف بينتج زي ما قلنا كده من افرازات الجيوب الانفيه من فوق. افرازات الجيوب الانفيه عاده خفيفه خالص زي الميه ووتري، بتنزل على الحنجره، فلما الواحد يكح مش هيحس ان هو طلع حاجه خالص. وفي اسباب تانية بتبقى من الرئتين من جوه، ده يعني امراض صعبه شويه زي امراض تليف الرئتين. في تليف الرئتين بيبقى فيه نسيج غير طبيعي في الرئتين، بيبقى يعني نقول خانق شويه الشعب الهوائيه اللي في الرئتين، وبيخلي الشخص المريض يكح وما بيخرجش حاجه في الاخر لان هو مش في الشعب الهوائيه. بعض الامراض التانية برضو العنيفه شويه في الرئتين ممكن تعمل كحه، مش كحه جافه. ايوه. الكحه الجافه ممكن تحصل برضو نتيجه حاجه بتحصل للحنجره شخصيا، يعني الشرق مثلا بجسم غريب زي في الاكل او الميه، او ممكن يكون التهابات في الحنجره بتحصل نتيجه بعض الناس اللي طبيعه عملهم زي المطربين وزي المحامين، زي الناس اللي بتستعمل صوتها كتير زي مقرئين القرآن، زي الناس دي كلها بيستعمل صوته كتير وما بيريحش نفسه، فالإجهاد ده بيعمل بعض الحاجات على الأحبال الصوتية، نتوءات بتتسبب في كحة سعال جاف. يعني عندنا أسباب جاية من فوق وأسباب من الحنجرة وأسباب من ما تحت الحنجرة. بالظبط. كلها يعني تنفع للسعال. ولذلك تتفحص، يعني لأنه بعلاج السعال لازم يتعرف السبب. لازم الفحص عشان خاطر نستبعد كل الأسباب دي. الأطباء بيمشوا بطريقة منهجية بسيستميك واي، يستبعد سبب ثم يستبعد الثاني ثم يستبعد الثالث إلى أن نصل إلى السبب بتاع الموضوع. تمام. وبالتالي العلاج، وبعدين لازم يرجع بقى عن عاداته. هنا برضو أحب أنوه إن ده بيتم عند الطبيب، طبيب أنف وأذن أو طبيب الصدرية أو أي طبيب، ولكن ما بيتمش في يعني عن طريق الوصفات العادية، أو إن أنا أروح الصيدلية أقول له اديني دواء كحة ناشفة، اديني دواء كحة بتاع. الحكاية دي على فكرة اتسببت في مشاكل كتيرة. ايه خطورة يا دكتور انه حتى خلينا نقول كل انواع الكحة، ايه خطورة انه حد يدخل من بره، وده حقيقي وحتى بنشوفه مع الاطفال تحديدا. الام دخلت ابني بيكح بدون اي، لا هي يعني شخصت ولا عرفت السبب ولا راحت للصيدلي علشان تاخد دواء كحة. اقول لحضرتك ايه الخطورة بقى؟ لسه انا قايل من شوية. ايوه. بعض ادوية الكحة بيبقى فيها مضاد هيستامين. المضادات الهستامين دي وهي كتير وكذا نوع داخله في تركيب الدواء، لها تأثير على على المخاط نفسه، بتحوله من مخاط إلى بلغم لزج. يعني بتخلي إفرازات الخفيفة تختفي
والافرازات اللي هي الدهنيه تزيد مم. او تفضل زي ما هي. دي تبقى عبء ففي ثقيل على الحاله الرئة دي الافرازات الدهنيه مم. بتحول البلغم الى كتل صلبه او ربري زي ما بيقولوا او مطاطيه يعني. لما بتوصل للاحبال الصوتيه وتلزق فيها من تحت بتخلي الكحه صعبه جدا. مم. خلاص ومش هنتخلص بنشوف منها كتير بسهولة. بيقولوا لي جبنا له دواء كذا اللي أيوة. فيه كذا وبعد شويه الكحه زادت عليه، جبنا له الدواء الثاني وبعد شويه الكحه زادت عليه. بتبع انا الادويه اكتشف ان هم ادوا له مضادات هيستامين حولت البلغم الخفيف السهل في الخروج الى بلغم لزج. طيب هنواصل يا دكتور، لكن معايا تليفون. الو. السلام عليكم. عليكم السلام السلام، ورحمة الله. اتفضلي. هكلم الدكتور والله. معاك أهلا الدكتور بيك يا فخر، فندم. يا اتفضلي. دكتور انا من قيمه 4 ايام كده يا دكتور جات لي كحه جامده. ف يعني اول يومين كده خدت حاجات يعني ليمون وبتاع وينسون وحاجات زي كده، وبعد كده خدت علاج للكحه. حسيت ان بلغم طلع من صدري جامد، بقيت اكح حاسه ان زوري مشروب جدا وصدري حاسه ان تعب فظيع بالكحه بقى رهيبه. يعني حاسه ان انا خلاص بقى يعني روحي بتطلع وبتزيد جدا في بالليل والصبح، يعني ما بعرفش انام لدرجه ان البلغم بقيت ارتعش ومناخيري تنزل نقط ميه، مفيش مخاط ولا حاجه، ميه كده بتنزل. برضو خدت علاج للانفلونزا برضو مفيش، يعني بقى لي 4 ايام كأني مفيش اي علاج جايب نتيجه معايا يعني الحمد لله. والكحه الحمد لله رب العالمين هي دلوقتي مفيش بلغم دلوقتي، بس بتكتر عليا بالليل جدا يعني، فانا مش عارفه اعمل ايه او اخد علاج ايه. تمام، الامر ما واضح. كشفتيش بس ما رحتش لدكتور؟ لا والله ما رحتش طب ده بصراحه. كلام، ده كلام. ماشي، شكرا جزيلا، هنجاوب. الكلام اللي لسه بنقوله ده. شكرا جزيلا. اتفضل يا دكتور. طبعا هي في استعملت في سيول، في تسهيل من الانف، في كحه، في افرازات. دي اعراض التهاب شعبي، احنا عملنا حلقه قبل كده عن الالتهاب الشعبي. طبعا اعراض الالتهاب الشعبي واضحه، وواضح ان هو كان قبل كده عباره عن نوبه انفلونزا، والانفلونزا ده مرض فيروسي المفروض ان هو خفيف وبيروح بسرعه، لكن اذا ما اتعالجش صح بينتهي بالتهاب شعبي، وده من مضاعفات الانفلونزا. الالتهاب الشعبي بيسبب الكحه اللي فيها بلغم لزج زي ما كنا لسه بنشرح، وبيبقى صعب جدا زي ما حضرتك قلتي كده في الخروج، ولابد ان الدكتور يكتب لك مذيبات بلغم، لابد الدكتور يكتب لك مضاد حيوي اذا كان في التهاب بكتيري، لابد ان الدكتور يكتب لك ادويه معينه يعني بتخلي الكحه تريحك للنوم، لكن مش توقف الكحه تمام. هنا برضو انا بحب انوه، هنتكلم كمان شويه عن الادويه. يعني في ادويه معينه من الخطا التعامل معاها دلوقتي في الاول خلاص، لكن في مراحل متقدمه شويه من المرض بنبقى محتاجين. ايوه علشان تهدي شويه وتوسع الشعب، تريح في النوم بالظبط، ما تخليش المساله تتكرر كتير، وبالتالي يبقى في استيقاظ، ففي ضعف مناعه، ففي دوامه من الاجهاد. بالظبط. معانا تليفون تاني يا دكتور. الو. ايوه، اتفضل. السلام عليكم. عليكم السلام. اتفضل. الدكتور احمد يوسي معاك يا استاذ عصمت. اهلا وسهلا، ازيك يا دكتور؟ ازي حضرتك؟ اهلا وسهلا. اتفضل. ازيك؟ الحمد لله. انا فرصه ان انا اسلم على حضرتك وعلى الساده المشاهدين. الله يخليك. اسال استاذنا الفاضل، هل السعال له تاثير على الام الظهر والفقرات؟ يعني الواحد لما بيجيب سعال مزمن مثلا او سعال متكرر او يأثر على الفقرات، يأثر على الظهر، يعني دايما يقول لك انا بعد البرد مثلا اشتكيت من الام في عضلات القفص الصدري او في ظهري من تحت طبعا او في مفاصلي، فهل يا ترى الموضوع ده له تاثير ولا لا؟ حاضر يا دكتور، بشكرك يا دكتور. طبعا هو استشاري عظم كبير، فيعني زميل لينا. اتفضل يا دكتور، ضيف عزيز. حضرتك استاذنا. طبعا هو طبعا حضرتك عارف ان الميكانيزم بتاع الكحه بتبدا من الريسبتورز او المستقبلات اللي موجوده في الجهاز التنفسي، بيطلع منها اشاره للمخ. المخ مراكز الحركه بتبعت فيه للعضلات اللي ماسكه القفص الصدري مثبتاه في الجذع، بيبعت اوردر ان العضلات دي تاخد شهيق قوي جدا خلاص، وبعدين تبدا تخرج الهواء ده كله بانها بتقفل الحنجره شويه، بيحصل بوزيتيف بريشر او ضغط عالي جدا، ثم تبدا الكحه بفتح الحنجره لخروج الهواء. الميكانيزم دي زي ما حضرتك شايف ان داخل فيها العضلات اللي بتثبت الهيكل العظمي او الضلوع في الجذع بتاع البني ادم،
والعضلات دي في اللحظة دي بتنقبض بصورة عنيفة جدا علشان خاطر تنطر البلغم بره باستخدام عملية ضغط الهواء وخروج الهواء وهو مضغوط من الحنجرة. بدون شك هي عضلات زي اي عضلات زيها زي عضلات الرجلين، زي عضلات لما الدراعات. بتتشد كده لما بشكل بتعمل مجهود عنيف بتألم وبيحصل فيها كرامبات. لسه كان عندي حد امبارح بيشتكي لي من كرامبات في العضلات دي، يعني وصلت بيه بعد كحة كحة. لان هي بالظبط زي اللعيب لما يجري في الملعب ويجي له كرامب. صح. فطبعا لو كانت كمان العضلات دي نفسها غير رياضية وعضلات ضعيفة، ايوه زي ما بيحصل في بعض الناس اللي ما بتمارسش الرياضة ما او الناس بيتحركش، اللي هم صح. الحياة ده كلام مظبوط. العادية الثامنة. السيدنتري لايف بتاعتنا. العضلات دي لو ضعيفة العظم هنا مش هيبقى متثبت في بعضه كويس. حضرتك عارف كويس ان العضلات اللي مجاورة للعظم من احد وظيفتها انها تثبيت العظم فوق بعضه والحفاظ على الهيكل العظمي للبني ادم متثبت، زي عضلات سلسلة الظهر ثابت. والكلام ده. فاذا كانت هذه العضلات ضعيفة اولا ثم ترهق بالكحة لدرجة انها تبقى داخية ومش قادرة تعمل مجهود اكتر من كده، يبقى في طبعا ألم هيبقى في الم ومعاناة. شديد جدا طبعا. وهيبقى في الم طب في هنا العلاج المفاصل، يبقى ايه بقى؟ هيبقى في الم في العلاج العضلات. سبب الكحة بقى ولا يا العلاج؟ ريت نعالج سبب الكحة اللي هو بيكون البلغم اللزج اساسا. ولو البلغم اللزج ده اتفكك وخرج بيكون مكسب كبير جدا لان الكحة بعدها بتهدى. تاني حاجة طبعا هندي مسكنات. احنا مش هنسيب الراجل يتألم او المريض يتألم، هنديله مسكنات لكن ما نديلوش مرخيات للعضلات في اللحظة دي. يعني بسط العضلات بعض لا. الناس بسط العضلات لا، لانها هنا ما يجي كح مش عارف يكح، ولو تراكم البلغم في صدره زي ما قلنا دخلنا في مشكلة كبيرة، دخلنا في مشكلة اكبر لو كان هو سنه كبير. هنا برضو السن الكبير قوي مش قادر يعني يطلب ربنا يديهم البلغم. الصحة وطولة العمر، بيبقى عضلاته ضعفت وحصل فيها تليف وما بتبقاش قويه لدرجه انها تطهد البلغم. وهنا بيتراكم ثاني اكسيد الكربون في الدم، وحضرتك دكتور عارف كويس قوي ان دي احد الاسباب دخول الرعايه المركزه. فيعني نرجو اننا ما نستناش الموضوع ده، نرجو ان اول ما الجهاز التنفسي يبان فيه كميه بلغم كبير نبذل كل جهدنا مذيبات بلغم. وانا بوصي دايما بمذيبات البلغم اللي بتتحط في النيبولايزر او جهاز الاستنشاق، لانها ملهاش اعراض جانبيه كتير ولانها بتدخل على التارجت بتاعها، على الهدف بتاعها مباشره. تزيل بالظبط. وشرب الميه الكتير بقى طبعا حاجات كتيره. معانا تليفون ده. الو. السلام عليكم. عليكم السلام، اتفضلي. ممكن اسال الدكتور سؤال؟ اتفضلي بس ابن حضرتك نبعده شويه بسيطه لان هو صوته هو عايز انا من ساعه ما ولدت معايا محمد صدره تعبان على طول، دخل العنايه المركزه تبريش مرتين. بقاله كام؟ هو عمره كام دلوقتي؟ هو دلوقتي عنده سنه ونص، هو دخل الرعايه بتاع بوريس دي مرتين. ليه بقى؟ كان عنده شهرين وبعد كده بعد 6 اشهر. ليه؟ عشان التهاب رئوي على جهاز التنفس الصناعي، دخل على جهاز التنفس الصناعي. طيب فعلى طول دلوقتي بيتعب على طول، ما بيكملش 15 يوم وتعبان على طول بصدره على طول. انت مدفياه وكله تمام مدفياه وكله تمام، وكل ما اروح لدكتور يكتب له على جهاز البخار اللي هو أيوة. بالمقارط وفوركولين والكلام ده كله، برضه صدره بيتعب على طول ومناخيره. حاضر شكرا جزيلا. ويقول لي عنده حساسيه مزمنه. أيوة. مش عارفه اعمل ايه. عمليه بسيطه قوي هنقول لك دلوقتي. شكرا جزيلا. الناس هو بتتخض شويه من الحساسيه. ما هي اولا الطفل طبعا وهو صغير كل انه ياخد حاجات صدمات زي دي يعني ده شيء مش كويس. وان هو كون ان هو له تاريخ مرضي بدخول الرعايه المركزه مرتين، هو معنى كده ان الرئتين بتوعه ضعاف جدا وكان في عدوى جديده. اكيد الدكاتره طبعا الحمد لله ان هم قاموا بدورهم وان هو اتحسن. يعني بس بنبشرك ان هو لما يكبر شويه وعن سن 5-6 سنوات الحاله دي عاده بتروح خالص. كويس؟ تمام. وكل ما يكبر كل ما هتقل منه. يعني مجرد ان هو نموه كده هيتحسن. بس نساعده ازاي دلوقتي ده؟ نساعده دلوقتي هو طبعا لازم يرتبط بالدكاتره الرعايه المركزه اللي هو عندهم في ابو الريش، لان ملفه الطبي هناك وهم اللي عارفين حالته وهم اللي هيتابعوه. خلاص؟ يعني انا قصدي نقلل النوبات ازاي؟ نقلل النوبات بقى انها تحافظ عليه من الهواء الساقع، ما تخرجوش في الهواء البارد. تحافظ عليه من الادويه العشوائيه واستخدام العشوائي للادويه من غير لازمه. تحافظ عليه من ان هو مناخيره تتسد، ودي حاجه كل ام لازم تتابع طفلها. ما ينامش ابدا وهو مناخيره مسدوده. خلاص؟
فبالقطره بتشفط ومحلول بتاع، الملح بالتشفيط باي حاجه، دي وظيفه الام انها تخليه نايم وهو مناخيره مفتوحه بالظبط. كويس. تحافظ عليه من العدوى من الاطفال الاخرين. مفيش داعي هل ياخد انها تحضر التطعيم والكلام ده؟ بيه في وسط مناسبات. لا، التطعيمات سنة العاديه ونص. بتاعته اللي قررتها الحكومه لا، اللي هي سنة على ونص حسب اللي هي بتاع الانفلونزا ده، ولا لا بلاش؟ لا يستحسن برضو بعد ما الطبيب يحدد، لان انت مش هتقدر تحدد بالظبط هو يتحمل التطعيم ولا لا، وايه الظروف اللي عملت فيه كده. ما يمكن يكون عنده حساسيه صدر او ازمه أيوة. ربو، لانهم قالت انها بتستخدم ادويه بتاعت حساسيه صدر. ايوه ايوه. فهنا دي برضه هيحددها له الطبيب المعالج بتاعه. بس هي تحافظ عليه من الروايح، من العطور، من البخور، الخينة. من حشرة الدخان اذا كان الفراش الوالد بتاع. بيدخن، من صح. الفرش لازم يتنظف، البيت لازم يتغسل بميه باستمرار. بالظبط. دي قصه تعملها الام. اه. اما الطفل فان شاء الله هتروح منه الحاله لما يكبر شويه، تصبر بالظبط. بس. معانا تليفون يا دكتور. الو. عليكم. عليكم أيوة. السلام، اتفضلي. لو سمحت اكلم الدكتور. معاك يا دكتور، اتفضلي. لو سمحت يا دكتور، انا بس كنت عايزه حضرتك في كذا استشاره. اتفضلي. انا عندي بنوتين، بنوت الصغيره لسه مولوده بقالها 4 شهور. تمام. على طول مناخيرها بتخنفر وفي بلغم بينزل مع الحمام بتاعها، يعني في الحفاض وكده. فما وديتها للدكتور صدر، اداها مضاد للهستامين، بديهولها 10 نقط الصبح و10 بالليل. بس حسيت ان في تحسن في النص كده، هي لسه ما خلصتش يعني. بعد كده لسه برضه خنفره مستمره والبلغم، وحاسه ان دلوقتي بقت بترجع كمان الرضاعه، كل ما رضعها حتى لو قررت ترجعها. فهو كان مناسب ليها ولا لا؟ عشان لسه سامعه طيب. حضرتك بتتكلم عن الهستامين. الامر معلش تاني استشاره بس. أيوة. انا بنوتي عندها 6 سنين، كانت من 3 سنين كده كانت على طول بتعمل صوت وهي نايمه، في التنفس وكده، صوت مش عارفه تاخد نفسها والصوت مسموع عالي. فما وديتها للدكتور انف واذن حنجره، قال لي ده عندها لحميه، لازم نعمل لها عمليه اللوز ونشيل اللحميه معاها. فمشالتها، فضلت برضه الصوت. وديتها للدكتور تاني، قال لي عشان لازم تاخد وقت، وعملت لها اشعه بعد العمليه، عشان اشعه قبل العمليه كانت مبينه ان في لحميه متضخمه، بعد العمليه بينت ان مفيش اي لحميه، بس ما زال لحد دلوقتي الصوت مسموع، وعلى طول عندها برد وكحه برضه، يعني كحه متوسطه، مش شديده قوي، بس برضه مش ضعيفه. الامر واضح يا دكتور؟ ايوه. تمام. شكرا جزيلا وهنجاوبك. شكرا جزيلا. اتفضل يا دكتور. بالنسبه للطفله الاولى اللي عمرها شهور، ايوه. هي قالت ان هي كان في مخاط كتير والدكتور اداها مضاد هيستامين، وبعد كده الحكايه اتحسنت شويه. الحقيقه بيوصى بان المضادات الرشح تكون في الفتره دي موضعيه، يعني في الانف، اكتر منها ادويه شرب. فاذا كانت تحسنت الطفله خلاص، تبدا بعد كده دلوقتي بالقطرات الموضعيه اللي هي تبقى محاليل ملحيه اغلبها. خلاص. اما مضادات الهستامين الشرب فمفيش داعي لاستعمالها قوي، لان من احد اعراضها الجانبيه انها بتاثر على المخ شويه، تخلي الطفل حتى شبه نائم او دايخ او حاجه زي كده، ولها اعراض جانبيه. فاذا ما احتاجناهاش خلاص نوقفها. تمام. يعني ما دام حصل تحسن وخلاص وصلنا اللي احنا عايزينه، يستحسن تبدا هي في الحاجات تستبدل الموضعيه بالموضعي. بعد كده، ويبقى احنا خدنا خير المضادات الهستامين. والمشكله بتاعتها بلاش لا تأثير على البلغم، انها بتجففه وبتحوله الى بلغم لزج، واحنا مش عايزين الطفله تخش في المشكله دي حاجه. بالنسبه للطفله الاكبر منها اللي هي عمرها 4 سنين وقالت انها عملت عمليه لحميه، طبعا المتابعه مع الدكتور اللي قام بالعمليه قبل كل حاجه، وهو يعمل منظار ويشوف العمليه بتاعته ايه اللي حصل فيها وكده. تمام. اما اذا كانت البنت لسه بتصدر صوت مزعج وهي نايمه، هنا برضو دي لها أبحاث تانية معينة عند معامل النوم زي ما قلنا عليها. وبيكون ممكن في التركيب نفسه بتاع التكوين الأنف بتاع الطفلة من جوه في مناطق أكبر شوية، عادي زي ما بني آدم بيتولد مناخيره كبيرة أو ودنه كبيرة أو أي حاجة، ممكن الحاجات دي بتبقى أكبر شوية. ولما الطفلة بتنمو والجمجمة بتاعتها بتكبر، أصبحت الحاجات دي في الحجم الطبيعي. خلاص. بس برضو يجب ان هي تروح عند الدكتور تاني تتابع معاه معرفة السبب، وتعمل منظار جديد اذا كان بالكاميرا، وبيشوف جوه هو ايه اللي حصل بالظبط العملية وهي محتاجة ايه. تمام. دكتور، خلينا نتكلم عن الادوية ويعني كيفية التعامل مع السعال، لان زي ما حضرتك قلت بعض الادوية التعامل خطأ
يؤدي الى، انا مش عاوز يعني هتخلص من، هتهدي الكحه لكن هتعمل لي مشاكل تانية. يعني البلغم اللي مسك بقى في الرئتين او مسك في يعني صعبت الامر يعني. ايوه. اتفضل. شوف، احنا زي ما اتكلمنا شويه على اسباب السعال، أيوة. الادويه هي تنظيمها يتبع الاسباب، تمام. لانها حاجه بتوقف السبب من الاول. السؤال زي ما قلنا بيبدا من ان في مستقبلات معينه جوه في الرئتين في الشجره بتاعه الشعب الهوائيه بتستشعر اذا كان في ماده مثلا زي الدخان، زي المخاط اللي طالع من جوه، زي اي حاجه ماده غريبه موجوده، فبتبعت اشاره للمخ، والمخ بيبعت للعضلات اللي حوالين الجهاز التنفسي او حوالين الضلوع انها تعمل سحب شديد للهواء في الاول ثم تبدا عمليه الكحه. فاللي عملوا الادويه عملوا ازاي؟ عملوا ادويه تشتغل على المستقبلات دي اللي هي موجوده في القصبات الهوائيه وفي الحنجره، وتخليها انها ما تشتغلش. وفي ادويه تانية بتشتغل على طول على المخ، خلاص، على مركز الكحه في المخ، بحيث انها تسكته، تخليه ما يستجبش للرسائل اللي جايه له من الجهاز التنفسي. خلاص، زي الكودايين، ماده الكودايين. طبعا انا مش بتكلم على اسامي ادويه، انا بتكلم على اسم علوي زي الكودايين ده كمثال، وكان في ادويه مشهوره قوي فيها كودايين في السوق. زي ده مش مطلوب يا دكتور. حقيقه هو مطلوب في مرحله متاخره قوي. خلاص، لكن في البدايه لا، انا ما استعملش حاجات بتشتغل على المخ في البدايه، ما استعملهاش على اطفال. انا زي ما قلت من شويه ان الكحه في بدايتها ممكن تكون مفيده جدا، لانها بتخلصني من المخاط اللي ملتصق بيه البكتيريا وتطلعه بره. ربنا خلقها مفيده، واغلب الناس بتنتهي بيهم المرحله على كده على فكره. وبيجيني ناس يقولوا لي انا لسه بكح، اقول له كح، لو مستحمل الكحه كح، مش هكتب لك دواء. الكحه المزعجه زي ما قلنا اللي بتصحي من النوم او بتمنعك عن اداء حياتك العمليه، هنا بنبدا في العلاج. العلاج السليم والصحيح ان هو يشتغل على المستقبلات اللي في الرئتين دي من الاول خالص، يخليها اقل حساسيه بس، تمام، تقوم ما تبقاش مزعجه. وفي نفس الوقت هنا الادويه دي زي المنتول. المنتول ده متاخد من النعناع بتاعنا العادي ده. المنتول مخدر موضعي بيخلي المستقبلات دي اقل حساسيه. فطبعا هنا بنبدا نوقف الكحه من البدايه. اما الادويه بتشتغل على المخ، انا في الناس كبار السن مثلا، زي ما هي بتوقف مركز الكحه بتوقف مركز التنفس. طب انا هنا بخاطر، طبعا انا هنا بخاطر راجل كبير في السن واصلا عضلاته مش خليها مش قادر يكح، وجهازه التنفسي مضطرب وجهازه العصبي. اذا برضه يا جماعه ده يمكن ده حضرتك ده لو قلت لو الامر وصل الى طبيب وبيفحص اهو وبيختار. لا، الاخطر بقى اللي احنا قلناه في الاول، الادويه الاستخدام العشوائي انا بتكلم عن المريض اللي بيبعت حد يقول له روح هات لي دواء كحه. الصيدلي قد يجد ان الموضوع بالنسبه له واحد بيطلب مني دواء كحه وانا بدي له دواء كحه عشان بساعده، لانه مش قادر يوصل الى دكتور او اي شيء. ولو اني بهيب الاخوه الصيادله برضو ان هم يعني يخلوا عمليه وصف الدواء من داخل الصيدليه بالروشته، وما يبقى تكرار اكتر منه، يعني تكرار ادويه اهلا وسهلا، لكن وصف من البدايه جديد لا بلاش، خليها احسن الدكتور يوصف لك من البدايه وانت بكرر بعد كده. تمام. طب خلينا اقول يا دكتور، بعض الادويه بتحتوي على معروفه يعني فيما يخص بدون ذكر اسماء ادويه على كورتيزون، فيما يخص الشراب بتاع الكحه او هنا برضو دي في خطوره ثانيه حضرتك يعني لفت نظرنا ليه. بعض الادويه فعلا بتاعت الكحه داخل فيها كورتيزون، للاسف هي منتشره وبتتباع او تو سي على الكاونتر بتاع الصيدليه. استخدام الكورتيزون له حدود وله طريقه استخدام وله طريقه تبطيل وله اعراض جانبيه من ضمنها خفض جهاز المناعه بالظبط، فبيتسبب في ان الالتهاب الفيروسي ممكن يقلب بالتهاب بكتيري بسهوله. احنا مش بنلعب بالادويه. الادويه زي ما هي ماده علاج، هي ممكن تكون سلاح ذو حدين طبعا. فاحنا اذا استخدمنا الكورتيزون كتير حتى في الاطفال الصغيرين ده مش كويس. استخدمناه في السيدات برضو اللي شويه وزنهم زايد ده مش كويس. استخدمناه في الناس اللي عندهم سكر او ضغط ده مش كويس، لان الكورتيزون بيرفع الضغط وبيرفع السكر. فما فيش داعي ان انا اروح اجيب دواء كحه واقول ده هيوقف لي الكحه. طب ما بس انت يعني في الحالات اللي هي بتبقى يعني حضرتك انت تقول لا ناخد الكورس ده قد 5-6 ايام وبعد كده نوقف بطريقه الانسحابيه المعروفه.
امتى يعني تقتضي الامر ذلك انه لازم اخد لا، ده كورتيزون؟ الكلام ده في الحساسيه. كورتيزون بيشتغل في حالات حساسيه. لازم الدكتور يشخص الاول ان دي حاله حساسيه، تمام. ولازم يتاكد ان هي مش حاجه من دور برد الاثنين. عادي. يا اما تكون حساسيه صافيه بدون التهاب بكتيري او فيروسي، فاذا كانت حساسيه صافيه هو ممكن يستخدم الكورتيزون زي ما هو عايز، يا اما يستخدمه تحت مضاد حيوي يعني بالتوازي مع مضاد حيوي. هنا المضاد الحيوي هيمنع ان يتكون بكتيريا انها تلقط في الصدر على الالتهاب او الحساسيه اللي موجوده في الصدر. أيوة. اصلا الدكتور عارف هو بيعمل ايه، فاذا ادالك كورتيزون هو عارف هتوقفه امتى، صح. عارف التدريج ولا مش بالتدريج، هيبقى مفيد عارف ولا ان هو لا. هيحط فوق مضاد حيوي فهيحميك بالطريقه دي. اما ان انا اروح في الصيدليه واقول له اديني كورتيزون عشان خاطر يوقف لي الكحه، فده طبعا ما بيحصلش بره وما بيحصلش في اي حته طبعا. في العالم. رجاء ان تشخيصك يبقى عند الدكتور وعلاجك هو اللي في الصيدليه طب وليس. ايه الفرق بين حضرتك قلت حاجه شديده الاهميه وبرضو عندنا يعني قد يكون خطأ بيتم تشخيصها خطأ، او الام يعني تمشي مشوار من نفسها مع طفلها. ايه الفرق بين نزلات البرد العاديه وحساسيه الصدر؟ لا، فرق كبير. حساسيه الصدر ده مرض قائم بذاته غالبا من اصل جيني، يعني استعداد وراثي. حساسيه الصدر عباره عن حساسيه مبالغ فيها من الجسم تجاه المواد معين. الغريبه اللي هي الروائح الغريبه اللي بتدخل في الجهاز التنفسي. المفروض ان لما تيجي ريحه نفاذه او قويه او الجهاز دخان او التنفسي تراب او يبدا يفرز بلغم خفيف جدا ويبدا يقفل نفسه بالراحه كده علشان يتجنبها. ولكن الاستجابه فوق المعتاده اللي عند بعض الناس الحساسين، أيوة. يعني كلمه حساسيه جامد بتخليه ان هو يستجيب استجابه فوق التصور، مبالغ فيه، يقفل كل الشعب اللوعيه، والافرازات دي تزيد جدا لدرجه انها تكتم عليه هو شخصيا. وده هو كده ممكن يبقى بدون اي عدوى من اي حد تاني. ده هو كده لوحده، لو هو لوحده خالص وقاعد في حته لوحده في الصحراء ممكن تجيله الازمه الربويه من غير حاجه. بالظبط. اما الالتهاب الشعبي او دور الانفلونزا فده لازم واحد ياخده من واحد، عدوى، لان ده عباره عن فيروس او بكتيريا كانت عند حد تاني، ثم هذا الشخص عطس او كح، ثم انت استنشقت كائن حي انتقل، كائن حي انتقل ليك وبات في الجهاز التنفسي وقعد وتكاثر لحد ما بقى مسبب اعراض. لكن يبقى الامر مبالغ فيه وعنيف لو كان عنده حساسيه صدر اصلا ولا لا؟ يعني لو واحد عنده حساسيه صدر وجاله فوقها عدوى، هنا طبعا البقايا البكتيريا الميته وبعض المواد السامه اللي بتخرج من البكتيريا دي بتبقى هي نفسها مثير للحساسيه وبتسبب انقباض وبتسبب افرازات زياده، واحنا مش ناقصين افرازات، هو الحساسيه بذاتها بتعمل افرازات. فطبعا بتطول الدور، يعني اللي عنده حساسيه صدر اصلا بياخد علاج مزدوج. بالظبط، بياخد حاجه توقف الحساسيه ومضادات حيويه علشان خاطر ده بيفسر فعلا يا دكتور انه فعلا مساله الناس اللي عندها دور برد عادي وهي عندها حساسيه صدر ليه بتطول الفتره معاها. ايوه، هي اسمها التشخيص بتاعها كده، اكيوت برونكايتس اون توب اوف برونكيال ازمه. اكيوت برونكايتس يعني التهاب شعبي، اون توب اوف يعني على قمه فوق برونكيال ازمه. فهي ده التشخيص العلمي بتاعها هو كده، وياخد علاج مزدوج. ياخد علاج مزدوج مضطرين زائد بدون شك، لان انا بالزبط. لازم انهي له دواء. دور التطعيم لان وقتنا خلاص يعني بدا يقرب. ده لسه في حاجات كتير. طبعا ما احنا لازم لانه ده موضوع الساعه، يعني عاوز اقول انه السعال هو موضوع الساعه. حضرتك تكتشف كمان لو في المسجد في صلاه الجمعه هتلاقي كل الناس بتكح، كل الناس بتكح وفي المدارس وفي الباصات المدارس دي عايزه قصه لوحدها بس ماشي. خلينا نقول يا دكتور تطعيم الانفلونزا ممكن ايه فايدته في الاجواء اللي احنا فيها؟ بعض الناس يعني مكبره دماغها من المساله، وبعض الناس فعلا بنقول عندهم عوامل خطوره كبيره وما بيتعاملوش مع التطعيم. شوف، هو تطعيم الانفلونزا افكتيف لغايه حوالي من 50 ل 60% او من 40 ل 60% بالظبط. تطعيم الانفلونزا يجب ان يكون في نفس البلد اللي انت فيها، ما يكونش مستورد من بلد ثانيه، لان هم عندهم سلالات فيروس شكل واحنا عندنا سلالات فيروس مختلفه. الحقيقه الثالثه عن تطعيم الانفلونزا انه للميكروب وليس للكحه. عشان في ناس تجيني تقول لي انا خدت تطعيم الانفلونزا ولسه بكح، طب ما انت بتدخن خلاص. فهو لفيروس الانفلونزا كويس. الانفلونزا فيروس دي سلالات من الفيروسات وليس من البكتيريا. تمام خلاص. والسلالات دي بتحددها ال WHO او اللي هي منظمه الصحه العالميه
بتقول ان الشرق الاوسط دلوقتي فيه السلالات الفلانيه والفلانيه والفلانيه، ويناسبها كذا. فبيتحدد لها التطعيم، بيجيبوا الفيروس ويزرعوه في البيض اللي هو جنين البيض الكتكوت، وياخدوا منه ويزرعوا تاني وياخدوا منه زرع لغايه ما ينتج فيروس ضعيف جدا، فبيدوه حقنه، فالجسم بيكون عليه مناعه من غير ما بالظبط. يصاب بالمرض. تمام. ولما بيجي المرض بقى بيجي ضعيف بالعدوى جداً. بيلاقي الجسم مستعد ليه ويشتغل على طول. بس ده ضد فيروس الانفلونزا، ليس ضد البكتيريا. خلاص، عشان لو جيت ولا الكحه ولا الكلام ولا ده. هو ضد الكحه ولا هو ضد الحساسيه، لان اشيع ان هو يعني انا خدت التطعيم فمش هكح. لا هو هو التطعيم ده بس الفيروس الانفلونزا. للفيروس اللي ممكن يزود عندي 3 سلالات هم بس. لا، وكمان اللي يزود عندي حساسيتي بهذا الشكل. ولذلك لما بتيجي زي ما بنقول بيبقى الانسان خد الفيروس وهو واقف، يعني الامر اهدى شويه بقى. يعني هو له تاثير، بس على فكره هو مش اوبليجاتري، بمعنى ان هو مش اجباري على الناس. لا هو طبعاً للراغبين بس. طبعا يعني طبعا الواحد بيروح المصل واللقاح جهه حكوميه محترمه موثوق فيها وياخده. طبعا ويبقى بيوفر حمايه. بيوفر حمايه بنسبه زي ما قلنا مش عاليه، بس خد بالك ان بعض الناس اللي بتاخد التطعيم بيعتقد ان هو دلوقتي اصبح محصن تماما ويخرج براحته، فما ياخدش الاحتياطات القياسيه بتاعته المفروض ان ياخدها البني ادم العادي. خلينا نقول يا دكتور السعال، نعالجه ازاي بالعوامل الطبيعيه، يعني سواء كان مشروبات واغذيه والكلام ده، هل في كده ولا لا؟ اهم حاجه في العوامل الطبيعيه الحراره. الهواء الساقع بيتسبب في ان البلغم بيبقى اجمد واكثر صلابه، فبيتعلق في الاحبال الصوتيه فما بيتكحش بسهوله. صح. التسخين انه يشرب سوائل دافيه شويه بشويه، مش انه يطلق بسوائل دافيه، لا، ان هو يشرب سوائل الدافيه على وقت طويل. يقوم القصبه الهوائيه تسخن، لان المريء ماشي ملاصق للقصبه الهوائيه، فهيسخنها بالحراره فتذاب البلغم فيخرج كويس. الحاجات التانية بقى اللي بيقولوا عليها اصل حط كمون على عسل على ليمون على مش عارف ايه، والله بص، هي انا مش ضد حاجه من دي، ان لم تنفع فلن تضر. خلاص. هي الحاجات دي بالتجربه، والله جربتها ونفعت معاك فلتجربها، ماشي. اما المرجع العلمي لا، فما تاخدش على انها لها مرجعيه علميه، انت خدها بالتوارث من قرايبك واجدادك واعمامك والناس دي كلها، او زي ريحتك، يعني ريحتك اتفضل، ويا ريت تقول لنا علشان خاطر نعملها، فخدها بالتجربه. نكسر من الحاجات الدافيه اللي هي بتذيب البلغم، دي معلومه جيده بالظبط. الحاجات الدافيه اللي بتذيب البلغم فيزيكالي دي حاجه، الهيدريشن او الميه، استعمال الميه كتير، ما تسيبش نفسك عطشان ابدا. خد بالك برضو ان التوابل بلاشها في الاكل خالص، والحاجات الحراقه وقت الكحه، لان الارتجاع المريء هيجيبها لك لغايه الحنجره. لو عندك ارتجاع في المريء وهنا هتزود الكحه. يعني بلاش، ابعد عن المناطق اللي فيها دخان او حاجات زي كده. وغبار. تجنب الغبار، تجنب الزحام، ولو الهواء في حاجات كتير من الصعب. انا دايما بوصي ان هم الناس ما تخرجش الصبح بدري او بالليل في وقت متاخر في الحراره المنخفضه. ما دام انت حتى لو خرج يا دكتور، دايما بنشوفها بره، ان انا بعمل ايه، بحاول الى حد ما هو ده وقت المرض بس، يعني اغطي بالظبط، اغطي بس مناطق التنفس عشان ما يدخليش الهواء الساقع ويزود الموضوع بالظبط. دكتور فخر، بشكرك جدا جدا العفو يا فندم على وقتك وعلى تشريفك لنا، ما شاء الله نتقابل في حلقات قادمه ان شاء الله. الله يكرمك، شكرا جزيلا، الله يخليك. اعزائي المشاهدين، وفي نهايه هذا اللقاء بنشكر ضيفنا الكريم الدكتور فخر الدين فتحي سالم، استشاري الامراض الصدريه، واشكر حضراتكم على حسن المتابعه، والى اللقاء. اشكرك جدا يا دكتور، ربنا يبارك فيك يا حبيبي.